ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا بقى النهارده هنعمل مع بعض شوربة العدس. تحفة، وازاي تطلع معانا لونها حلو قوي وطعمها يجنن. شتاء يعني شوربة عدس، ما ينفعش الشتاء يجي علينا من غير ما نعمل شوربة العدس. اكتر حاجة بقى بتدفي، واكتر حاجة يعني بصوا مش هتزهقوا منها خالص في الشتاء. تعالوا نشوف عملناها ازاي بطريقة حلوة قوي وبسيطة. عندي بقى معلقة سمنة كبيرة، هبدأ انزل بيها. عندي بصلتين وسط مقطعاها كده 4 تربع. عندي 4 فصوص توم كبار. عندي 3 طماطميات وسط. الطماطم بتدي لون حلو قوي قوي لشوربة العدس. عندي جزرتين برضو وسط مقطعاها كده شرايح. هبدأ بقى اقلب الخضار ده مع بعضه. عايزه اقول لكم الخطوه دي بتفرق جدا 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 في شوربه العدس، بتدي طعم حلو قوي. ونبدأ بقى نشوحهم كويس مع مكعبين مرق الدجاج. وابدأ اشوحهم لحد ما الصوص بتاع الطماطم يبدأ ينزل كده. مش عايزه اقول لكم الخطوه دي الريحة قد ايه تحفة. بصوا اللون خطير. انا بقى عندي ربع كيلو عدس غسلاه كويس جدا ومصفياه. هبدأ انزل بيه برضو اشوحه شوية مع الخضار. عندي المية مسخناها في الكتل. هبدأ اغطي الخضروات بتاعتي كلها كده، هبدأ اغطيها بالمية. وهغطي عليه واوطي عليه واسيبه براحته يستوي خالص لحد ما عندي الجزر يستوي حلو قوي. عندي بقى معلقة سمنة على زيت. في الوقت ان الشوربة بتستوي عندي بصلاية صغيرة كده مقطعاها مكعبات. ربع كوباية شعرية. ونبدأ نحمرهم مع بعض كويس جدا. ايدي بقى تفضل في التقليب افضل على طول، يعني ايدي في الشعرية والبصل عشان تاخد لون واحد مع بعض. بصوا كده حلو قوي لونها. عندي بقى شوربة العدس خلاص بدأت تستوي، بتأكد كده من الجزر ان هو مستوي كويس. حلو قوي. عندي بقى خلاط، عندي هاند بلندر، هبدأ انزل بيها وابدأ اضربها كويس جدا. مش عايزه اقول لكم مفيش اسهل من كده شوربه عدس، مش هتاخد مننا وقت خالص، بس بجد لا غنى عنها في الشتاء. انا بقى خلاص ضربت الشوربه بتاعتي كويس جدا بالهاند بلندر. بصوا لونها يجنن. عندي بقى الشعريه بتاعتي اللي انا كنت محمراها مع البصلايه هنزل بيها. مش هتاخد اكتر من 5 دقايق على النار، هي يا دوبك بس تاخد غلوه مع بعض كده. تبدا الشعريه تستوي كويس. ونبدا نظبط بقى الملح بتاعها. هضيف شويه كمون. ونضيف شويه ملح. ونظبط الحدق بتاعها. وكده تبقى الشوربة بتاعتي جاهزة، سهلة قوي وبسيطة وطعمها يجنن. وده كان شكلها بعد ما خلصت. يا رب تكون الوصفة عجبتكم، مستنية طبعا رأيكم. ومستنية كومنتاتكم. وإن شاء الله نتقابل فيديوهات تانية كتير.